السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم على أولفنت شورب موسع للشعب الهوائية لعلاج السعال المصحوب ببلغم ومذيب للبلغم وتخفيف التهاب الجيوب الأنفية واحتقان الأنف والربو. البالغين بياخدوا معلقة كبيرة 3 مرات في اليوم، من 6 سنين ل12 سنة معلقة صغيرة 3 مرات في اليوم، من 2 ل6 سنوات بيتم تحت إشراف الطبيب تاخد نص معلقة صغيرة 3 مرات في اليوم. الأطفال اللي أقل من 2 ممنوع يستخدموه. لو عندك حساسية من أي مكونات الدواء ممنوع تستعمله. الجرعات الكبيرة جدا ممكن تسبب الغثيان والقيء. يجب علاج سبب السعال الرئيسي. لو في عدوى مثلا توخي الحذر في أمراض ارتفاع ضغط الدم والقلب ومرضى السكر والمرضى اللي عندهم قرح المعدة، يمكن استخدامه في الحمل والرضاعة تحت إشراف الطبيب. في بعض الأعراض الجانبية غير شائعة زي الصداع أو النعاس. ازازة 125 مللي بسعر من 22 جنيه ل 34 جنيه على حسب الصيدلية. اتمنى تدعموني بلايك على الفيديو. اشوفكم فيديو